يحصل ايه لو الكلب اكل سمك او تونه؟ الاجابه هنا هتتلخص في كلمه واحده بس: الزئبق. برغم ان السمك بيبقى كله بروتين واوميجا 3، الا ان معظم انواع السمك بيكون فيها كميات كبيره من الزئبق اللي الكلب مش بيقدر يتحملها، وده ممكن يعمل له تسمم زئبق بيوصل بيه الموضوع انه لا قدر الله يموت. والتونه بالذات بيكون فيها كميه زئبق عاليه جدا. بص، خدها قاعده: كل ما كانت السمكه كبيره كل ما كانت نسبه الزئبق فيها عاليه. طيب في انواع سمك ممكن الكلب ياكلها؟ السلمون والسردين والسمك البلطي وانواع من السمك الابيض والاستاكوزا لو مطبوخه بيكون فيهم نسبه اقل كتير من الزئبق، بس ده طبعا كتريت كل فين وفين، والاحسن لو تكون حاجه مخصصه للكلاب، والاحسن اكتر لو تاخدها من قصرها وبلاش سمك وجع دماغ وتفضل كل شويه تسالني